السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم متتبعاتي الغاليات، حبيباتي ومقتصداتي. جيتكم اليوم فيديو جديد، نهار جديد، طاقة جديدة. طليت عليكم بالخير بالإيجابية. فيديو اليوم هو على بيت الخزين، كيفاش تعمريه من الصفر، منين تبداي. سقساوني في الفيديو السابق اما اللي نبداو بها تاع شهرين، تاع 3 شهور، تاع 6 شهور، كل وحده واش سالتني. انا واش نقول لكم؟ كل وحده على قدر امكانياتها تبدا درجه بدرجه، غير بالعقل باش ما تفشلوش. تاع 6 شهور يجيكم واعر شوية، راكم شفتوا معايا شوية يستخام، voilà، واعر، surtout اللي ميزانيتها ضعيفة وعندها بزاف المصاريف، قرايه، les cours، كاين عندها ولادها ديرلهم الاسنان، تنقي لهم سنيهم حاشاكم، l'appareil، الدروس، فيها خدمه. كاين الطبيب، كاين اللي عنده مرض، كاين اللي عنده اولويات اسبق، كاين اللي عندهم طوموبيل نهار كامل تقول اي اي، alors اولويات اسبق. اول حاجة والسؤال اللي سقسيتوني فيه، كيفاش نوفروا المال باش نعمروا هذاك بيت الخزين؟ اي والله، اول حاجة نقولها لكم قبل ما نبداو حتى حاجة، لازم تمشي قيسك كي تقضي قيس الحاجة تاعك. رايحة تعمري زعما بيت خزين، اي حاجة قدرتي عليها جيبيها، الملح، من الملح حتى للدجاجه وحتى للكبش، واش قدرتي تجيبي شوية شويه. وديروا la liste، قائمه، وكل خطره اكتبي حاجة وجيبيها، كيلو عدس، باطا لاتاي، لتر زيت. انا نهضر لك على اللي ما تقدرش، عمرية بالحاجه، عمرية بالشهر، لتر زيت، كيلو سكر، وجيبيهم بالوحدة بالوحدة تعمريه، تلقاي روحك لميتي stock تاع شهر. حاجة هاد كي تكملي الشهر كامل المواد، تعاودي دوري الدورة deuxième وهي رايحه. هذه طريقه انا ما نتبعهاش، mais بصح راني نهضر لكم على اللي ميزانيتها الله غالب عليها. كاين الطريقة الثانية اللي هي تاع الكرتونات، يعني الجمله، لقيتي promotion تاع مارغارين ولا تجيبي 6 تاعك تاع شهر، لقيتي واسمو شامبوان ولا gel douche ولا هادو يديروا فيهم تاع liquide تاع اليدين ولا، جيبي كل منتوج حتى تكمليه وتهني منه، و vérifiez la date. لحظة، هادو كامل جيبيهم. ونصيحتي لك، الا عندك ميزانيتك صغيرة ديري قيسك بيت الخزين تاعك، قلت لك صغيور. والسؤال اللي سالتوني عليه، قلت لك، قلتوا لي من نجيبو باش نعمرو، نوفروا المال باش نعمرو malgré الغلا هذا والكوا. اول حاجة التخطيط للميزانيه، مصروف البيت. قلت لكم ورقة وستيلو، كل حاجة ورقة وستيلو. لازم تخرجي بمبلغ تاع ادخار مع الاخر عندك، ولا مبلغ طوارئ، ولا لازم عندك مبلغ وفرتيه، ان شاء الله 100,000 و200,000 خبيها للعراس. وهادوك الدراهم اللي لقيتي كيفاش ترفديهم وتخبيهم في كاش بلاصة باش ما تصرفيهمش احسن. قلت لكم التخطيط تاع الميزانية اللي ندار نشرحها لكم، ميزانية تاع المواد الغذائيه، ميزانية الفواتير. ولازم لازم لازم تتعلمي الاقتصاد والترشيد. قلت لكم ترشدوا، يعني تقللوا، تقتصدوا في الفواتير، تقتصدوا في كل حاجه، ديري للدورو حساب. تاني حاجة مشترياتك تكون محدودة، قائمة. عندك ظرف الأساسيات، أنا وصلت لكم حتى 1,200,000، ما تفوتيهش. رايحة خارجة تجيبي الحليب وتجيبي الخبز، جيبي حليب والخبز، ما كان زيدي لي هذيك pâte fromage و pâte thon. ما تخرجيش معاك ولادك باش ما تتشهيش، سمحوا لي البنات، mais ما يتشهاوش، ما يحصلولكش. ما تخرجيش مع صحاباتك باش ما تحشميش قدامهم وتولي غير توصلي. هادو هما النصائح. الكماليات القليله، تشري تجيبي كماليات قليله. الماكلة ما تسيي كيفاش ما طيبيش، ما تاكليش برا، طيبي في الدار. évitez هادوك السقاير، البيتزا، الحوايج تاني الشيفون هذاك ما داريش توصلي للدار. ماشي كل ما تخرجي تجيبي تريكو، كل ما تخرجي تجيبي، mais دوكا عادو يديروا لنا هذاك ماشي الشيفون، حوايج جدد تاع السلل هادو كيما نقولوا حنايا، 20,000، 30,000، 40,000 وانتي وصلي زعما. لا لا، يلبس وليدك قيس قيس، غسلي وعاودي على 60 تريكو، على 60 شورت. جدول، انا نهضر على surtout الاطفال الصغار، جدول الاكل الاسبوعي. ديروا، انا درت لكم مثال جدول اسبوعي باش تتقيدي به، تقضي على حسابه وتاكلي على حسابه، ما كان حتى حاجة تروح منا ولا منا، وتنسي حاجة اسمها العشوائيه، التبذير والمواد اللي ما عندها حتى معنى. يعني ما تسحقيهاش ما تجيبيهاش، ما تضيعيش فيها دراهم غير الضروريه. دوكا انا كاين نحير، تروح تشري نلقاها تشري، نشوفها زعما نشوفهم قدامي، كي يكونوا نشرو راكم تشوفوا في ال supérette، هاي تحط في زعما راهي في الجهة تاع الحلويات، لوازم الحلويات، تبدا تجيب les rhums، كاين خوخ، كاين banane، كاين، تعرفوا les rhums كامل هادوك. انا دوكا زعما انا نهضر على روحي، الموسكوتشو نديرو بتاع ال banane ولا الخوخ، نجيب وحده خوخ وحده banane. la rhum هذيك تاع 10,000 اللي عمرها لنا في القرعة و des fois 12,000، تشد لي عام وزياده، كدبش على روحي. صلاحيات يعطيك هو الصلاحيات تاعها من الباطا تاعو، من القرعه. تلقايها هي لا لا عندها 100,000، زعما عندها 100,000، تجيب هادوك les rhums كاع. كاين des واحد la rhum كاع ما على بالهاش واش دير بيها، تجيبها. لا لا خسرش. هذه مثلا نجيب غير واش نسحق. حاجة تانيت، تنحي مبلغ الفواتير والاظرفه الاخرى، غير تشدي la paie تبداي ديري، تشرو هذاك planner ولا خدموه، ولا تنحي دراهم تاع الفواتير، دراهم تاع les cours، دراهم تاع الصحه، دراهم باش تبداي تصرفي، خاطر الا خليتيهم كاع كيف كيف تقضي عليهم. تفادي المحلات الغاليه، ما تروحيش تشري من les grandes surfaces، من les supérettes، تروحي لي زعما كيما حنايا عندنا ارديس وعندنا دوكا ارديس بكري كيما نقولوا حنايا، دوكا malgré عاودوا داروه، mais بصح نروح انا باش نشري السكر ونشري نروح حتى الارديس زعما شوفوني، ولا نروح ما باليش انايا ال centre تاع باب الزوار باش نقضي، ما كاش منها، ما نشريش انا من تما، نروح ندور نروح نشري بصح قيسي، فهمتوني؟ vive المارشيات، ولا قولوا لي في التعليقات vive المارشيات. وتانيت ما تبعيش les marques، ام هضروا عليهم، شفتوا هذيك اخر مرة هضروا على les marques تاع la Chine، طرطقت هذيك تاع les marques كامل كيف كيف، ما كاش كاع حاجة اسمها la marque. alors ما كان له تبعي لي في الماعن، تبعي لي، كاين اللي عندها ادمان تاع ماعن، ادمان تاع الكيسان وتاع، ام داروا هذاك الموديل بال doré، ام داروا هذاك الموديل كل عام يخرج ويخبطوك ب2,400,000، 3,500,000 le les services، وما شحال عندك من service، شحال عندك، هذاك مرض. لا لا، ديري لي انا تاخذي راي، ديري ادمان تاع الذهب، شحال عندك من لويزا، شحال عندك، هذيك صح نستعرف بك، لمي لويز هبلي مع لويز معليش. وتانيت كي تروحو تشرو كيما زعما كيما العداس، كيما ما كان les paquets، جيبي تاع كيف كيف، هذاك ال paquet خالصة عليه برك تزيدي عليه 500 ولا 1000، شري تاع الكيلو تاع الميزان. اقضي اسبوعيا ولا على وقت اللي تقدر، ولا خطره في الشهر، ما تقضيش كل يوم. وما تقارنيش تاني مع صحاباتك ولا مع جارتك ولا مع سلفتك، surtout اللي ساكنين مع السلافات، تشوفيها هي شرات تروحي تشري، الزخ والفخ يا بنتي عيشي قيسك. والدين، الدين ينحي البركة. الظرف الأول اللي تبداي به في حياتك يسموه الدين. خلصي ديوناتك، دبري راسك، صندوق الادخار الاولاني ولا رايح 100,000 اللي ترفديها وتلميها الحصالة كلش للدين. و bien sûr الصدقة، لازم تتعلمي ممنوع التبذير، لازم الدور يغيظك. وقلت لكم والصدقة ما نقص مال من صدقة. دايما كي تشدي هذاك المبلغ خرجي، عين شافتك وعين ما شافتك، يدك هذه لازم ما تشوفش في يدك هذه، صدقي بلا ما تسقسي، بلا ما تحضري، بلا ما تقولي حتى لواحد. والادخار، لازم الادخار، الادخار هو باش تستثمري. علاش ندخروا؟ باش نستثمروا في نفسنا. قلت لكم شحال من خطره واش معناتها تستثمري في نفسك، تزيدي في المؤهلات تاعك. راني نهضر على اللي عندها بناتها، عندها تزيدي لهم les diplômes، تزيدي لهم، malgré دوك البنات كاع قراو في la fac، وحده ما تزوخ على وحده، بصح كاينه حلفة اليدين، هاي تزوجت ما خلاهاش راجل تخدم، هاي ما على باليش انايا صرات القره ما يخلوهمش يخرجوا. تلقى الحرفة تاعها حلوه، خياطة راهي à la mode، خياطه راني نهضر لكم. كاين كي ما تخيطش برا وما تبيعش يتعاونك في الدار. كاين حرف بزاف وباش تقدر دير بهم مشروع. ما قدرتش تلقى خدمة ب métier تاعها، بالدبلوم تاعها تاع la fac، تقدر تلقى بحاجة واحدة اخرى. حوسي طريقه تاني تزيد لك الدراهم، تزيد لك الدخل تاعك وترفعه لك. عندك مشروع، تجاره. البنات كاين يكتبوا لي المشروع واش ندير انايا، انا ما قريتش. ديري مطلوع، ديري ما على بالش. كاين اللي قارية وقاعدة في الدار، دير دروس خصوصيه. الدراري دوكا، ديك الدراري كاع نطبعوهم ب les cours تاع سنة اولى، راهم يديروا les cours. واسمها اللي كنت حنقولها لك، كاين اللي راهم يديروا، انا نشوفهم دوكا في التيك توك، في منصات التواصل الاجتماعي. هذيك لا تعرفوها، انا ما نعرفش اسمها، تغسل الفراش، تغسل الكوفرطات، تغسل بالدراهم. ومن بعد واش ولات تطيب للاعراس، تطيب يدير لهم الصداقات، هما يعطوها الدراهم وهي تدي تصدق، دير المعروف، دير طيب في الدار. والحاجة المهمة تاني الحصاله، ما تستهزاوش بالحصاله. ديري بلاره، ديري الحصاله، ديريها واعتمدي عليها، ولميه لو كان الصرف تصيبيه تصيبيه. في الاخير ما عليا غير نقول لكم هذا هو فيديو اليوم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. ان شاء الله البيت الخزين نكون شرحت لكم فيه ما فيه الكفايه، ومعليش اذا كان سؤال واحد اخر راني هنا، ومرحبا بكم وبتساؤلاتكم، وشكرا لانضمامكم كامل. وما تنساونيش بال j'aime والاشتراك وال partage. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله مع معلومات جديدة ودراهم جدد ان شاء الله. الى اللقاء.